On est dans un pays là où il faut pas attendre, il faut entreprendre. حتى كلمة طليان صحيحة، malgré اللي من بعد تعلمت خاطر à force رايونو زدت مشيت مع بابا لايطاليا. نجم تعطيني اعطيني طلاسة. نعطيك الطلاسة. نعمل في حاجة اللي هي j'essaie que ça soit sincère و authentique، اللي انا نحب اللي نجم نعمله مع روحي نعمله مع الجماعة. وانت قداش من ساعة عندك من اللي تستنى؟ وقداش من ساعة من تستنى، وحتى كان باش هذا اللي يحبوا عليه هما، راه ما نحكيوش على تعب المسرح، انا نحكي لك على اللي يحبوا عليه هما. كان تقول لي تعرف تمثل كيما تعرف تصور، نجم تلبس برشا. صحيح. كيفاش ال respiration تاع الكرش في المسرح؟ بداية الحقيقة غير منتظرة جملة، معناها هذه اللي باش تبداو بها البودكاست، magnifique magnifique، خاطر faut dire que بالحق معناها هي حاجة من اللي نبداو بها في المسرح. Alors ال respiration هي كلمة respiration بالكرش déjà ماهيش تكنيك ياسر، اما اكثر حاجة مستعمله، donc tu as raison. اما هي tout simplement c'est ne plus bloquer la respiration هوني، donc تجبد الهواء، تخلي الهواء يخلط حتى l'abdomen، donc كرشك تتنفخ بالهواء، donc اللي هي راهي c'est la respiration la plus naturelle كي تجي تشوف، خاطر انت كي تبدا راقد تتنفس هكاكا، كي تبدا relax متكي ما تعمل في حتى شيء واحد وكل تنفس هكاكا. ال bébé كي تغزر الكرش وتلقى كرشو تتحرك. Donc احنا c'est انا مانيش spécialiste في ال vocalise ولا في فما يعني des experts مثلا تخدم معايا ساعات، elle vient intervenir، عايدة نيتي، اللي هي c'est une technicienne de la voix، j'adore الاسم معناها، فهمت؟ mais نعرف انه اللي نعرف كممثله وك formatrice انه c'est ce qui nous permet احنا ممثلين في المسرح باش نديجاجيو الصوت اكثر واعلى وما نتعبوش وما يتقطعش علينا نفس وكل شيء. Sinon فما méthode انا مسميتها méthode تاع التعقريب، معناها نتاعي انا، نتاعي انا. يا اخي مرة انا نقري فيها dans le cadre d'une entreprise، يا اخي سميتها لي، غزرت لي مراة هكا ingénieure تبارك الله عليها، قالت لي reversing engineering، قلت لها yes of course، عمرها ما كانت. عندها اسم بال anglais؟ هي مش عندها اسم، هو le processus. انا خاطر هي نعمل انا نولي نقلب، فهمت؟ يعني نولي نوريك l'expiration قبل l'inspiration. En fait quand tu expires وتدخل كرشك وتخرج الهواء بفمك، من بعد par instinct de survie كي تسيب كرشك باش تتعبى بالهواء، donc نعمل لك العكس حتى لفين تستانس بها. J'espère تفهمت، حسيتها صعيبه. انا نتصور اللي العباد قاعدين يجربوا يتنفسوا، تخش عليهم يتنفسوا لاول مره. نجم يكون ها هي normalement احنا نعملوا هكا، OK، نفشوا معناها كرشنا تتفش واحنا نخرجوا في الهواء، d'accord؟ Donc انا شنو اللي نعمل techniquement mécaniquement نقول لك خرج الهواء بفمك واجبد كرشك زاده وانت تجبد في كرشك، donc تعمل هكا كي تسيب. Automatiquement باش donc تشلق بها الفازة، et c'est tout. هي يلزمك juste انت تكبتيها في بدنك كيما نقولوا، كي كبتيتها انت c'est bon. Exactement. وبعد راهي habitude، معناها مش كني تعلمتها المرة الاولى تخرج من اول cours راهي c'est bon ولا تولي حبيت نقول لكم اللي انا درجة non، ماكش باش تبدا نفسك هكاك، ça devient naturel. هي خدمه، علاش قلنا معناها بال abdomen؟ خاطر بالحق من بعد كي تمشي تتفرج في المسرح عس على ممثلين، surtout كي تبداو الحوايج لاصقين ولا مثلا الكرش تبدا عريانه، tu vois que les abdos qui bougent، فهمت؟ Et ça donne la force à la voix و volume، وكيما تحكي ما تجرحش الصوت وكل شيء. اخترت كلمة باش نعبر على خدمة الممثل، ممكن تتقمص برشا شخصيات، ممكن تستعمل برشا وجوه، ممكن تعيش plusieurs vies في عيشه واحدة بركه. Du coup خدمة الممثل برجولية طيارة على الاخر. L'invitée اللي déjà بدينا معناها هي استاذه جامعيه، ممثله، كاتبه، مخرجه مسرحيه. فرحان على الاخر اللي l'épisode الاول معاك هالة عياد. حتى انا فرحان، والله فرحان. على الاخر. Je suis très بالحق très touchée اللي هي اول معناها اول épisode معايا انا، بالحق c'est un honneur، merci. والله l'honneur حتى انا معناها الاكثرية عندي انا. حبيت نعرف كيفاش معناها علاش قلت اي؟ Est-ce que challenge ليك انت معناها كي تبدا في حاجة كيما هكايا لاول مرة بودكاست، ما تخافش على l'image نتاعك؟ ما تقولش باش يعملوا كيفاش؟ اي والله سؤال مهم بالحق، شبني ما خممتش في l'image نتاعي. لا الحقيقة انا قلت لك قبيلة hors podcast ولا hors champ، قلت لك اللي انا نمشي بال feeling، et الحقيقة ال feeling تعدى. من اول مرة شفت ال page انستغرام، يعني en fait انا جيت قدامي vidéo. Il faut dire que مانيش مش نكذب عليك ونقول لك اللي متابعه وفيه على الاخر، هو خاطر انا tout simplement ما نتفرجش برشا، يعني juste ن consulter. اما جيت قدامي فيديو نتاعك، نسيت الحقيقة شنو هي بالضبط، et j'ai apprécié le contenu, j'ai apprécié ta manière et j'ai apprécié surtout le contenu. كيما قلت لك، قلت ايه معناها فما une page انستغرام باش تحكي معناها على l'actualité، ومش كان على l'actualité. اللي يعجبني معناها، ما نعرفش حتى انت تعرف تحكي عليها خير، mais c'est très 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 innovateur, très créatif، بالحق un vrai contenu انا en tout cas qui m'intéresse. والله يعطيك الصحه، ساعة انا حشمت، هذا وجهي وانا حاشم. ولا نقول لك بالحق، donc du coup j'ai tout de suite cliqué، معناها عملت suivre لل page وبعثت لك message، معناها كلي pour moi لازم واجبي لي انا نشجع انسان كان قاعد قام يعمل في حاجة في عمرك انت، مش معناها في عمرك انت معناها العباد sont superficiels, non, pas du tout, mais je veux dire اللي خذا على عاتقه مسؤولية معناها نتاع باش يعمل حكاية كيما هكا، indépendamment de غرامك، تنجم تكون مغرومه ما تعملش منها contenu، فهمت؟ Donc spontanément بعثت لك message et ton retour زاد عجبني. ومن بعد كي بعثت لي على البودكاست، الحقيقة أنا les podcasts، باش نحكي بكل صراحة، معناها ما عندي حتى شيء ضد حتى إنسان، أما vu اللي هي الحكاية ياسر قاعدة تتعاود، c'est devenu très consommé que عملت أنا des podcasts، surtout من أول ما بدا ال concept، معناها عملت يمكن ثلاثة بالمرتاح معناها ولا أربعة. Donc وليت نقول نسترزن روحي انا على البودكاست، à part انهم ياسر يتعاملوا les podcasts. Donc اللي هو après tout c'est un concept، معناها مش معناها يلزمو يقص ولا حاجه، ما نحكي موقفي الشخصي. قلت انا يزيني تو، فهمت؟ ما نعرفش علاش لقيت روحي انا نعمل في ال marche وانت بعثت لي message، قلت لي الوليد هذا نحب نمشي. يعطيك الصحة ساعة، والله انا باش نقول لك انت يعطيك الصحة على الكلام اللي قلته لي، خاطر ça me touche، وال message اللي بعثته لي كيف كيف، معناها فرحت على الاخر كي بعثت لي ال message. وانا نحاول نعطي حاجة هكا personnelle ولا humaine على الخدم اللي قاعدين يتخدموا، سواء مسرح، سينما، فازت هكاك. وكنت عندي سيناريو كامل اللي انا باش نجيك لل espace في نتاعك اللي في النصر، وباش نجيب لك حاجة مكتوبة ونفسر لك، خاطر انا في مخي قلت لي ليه، فهمت؟ Donc عم عمل سيناريو كامل باش نجيك للنصر. قصيت لك قصة عربي. قصيت لي، قلت لي اي. هي ليه مش حتى كلي سالتك نتاع شنو ولا كيفاش، OK. OK. هاي باين les surprises هذوما يقصوا عليك، ينحيوا لك برشا efforts. على الاخر على الاخر. Du coup ركزت اكثر في ما تظهرش برشا راك انت، معناها حتى كي جيت نشوف تاع مرة في العام البودكاست plus ou moins. هما يظهروا وتيو وقتها ورا بعضهم شويه، mais اي يظهر ال rythme هذاك هكاك. هكاك مرة في العام. وبربي نحب نجاوبك على فاست ما تنساش، قلت لي ما قلت ما حبيش ننسى فاست تخافش على l'image نتاعك. الحقيقة من معناها انا منه فيه راهو، معناها كي نشوف contenu هكاكا في page انستغرام ما نتصورش انه يعني je me suis même pas posé la question. اما راني مش نخاف على l'image، اما généralement كي تجيني مثلا invitation من عباد ما نعرفهمش ولا من حاجة ما نعرفهاش، نحاول نشوف ce qu'il y a derrière شويه، مش على امور image، راهو نتاع image نتاع حاجة طالعه ولا حاجة معروفة مش معروفه، ça m'intéresse pas du tout هذيك الحقيقة الجمله، mais معناها نلوج على les valeurs derrière، فهمت؟ ما نحبش نلقى روحي نهار خرجت في حاجة اللي انا je ne partage pas معاها les valeurs نتاعها، والا تعمل في حاجة اللي انا ما تعجبنيش ولا اللي انا contre ها ولا، فهمت كيف؟ ولا هزين ونفضان ولا dans ce sens معناها، فهمت؟ مش اما بالعكس ça m'intéresse باش نمشي في حاجات جدد اكثر من حاجات حاجات consommées. Consommées ولا grand معناها média grand public ولا حاجة ما Même si نجم ينفعك côté معناها يشوفوه اكثر عباد، visibilité، الكلمة الشهيره، ال visibilité. اي نجم. ينجم ينفعك. اي نجم. اما les valeurs اهم. اي، مش معناها راهو اللي ما مشيت لهمش ما عندهمش des valeurs توا ولا حاجه. نحكيو معناها على médias، mais نحكيو على médias classiques نقصد انا، معناها تلفز ولا حاجه. اما ما نعرفش علاش بالحق، وماهوش كلام، ça m'intéresse pas trop la visibilité، وماهوش راهو تكبر قد ما هو مانيش متقلقه اللي انا مانيش ياسر معروفة مثلا. والله انا راهو على فكره، معناها على ذكر التكبر، من بين les raisons اللي انا حبيتك انت تكون الاولانية معناها في تركينا بودكاست، اللي عندك profil نتاع معناها ممثلة معروفه. و en même temps نعرفش عليه، نحسك ماكش متكبره، نحسك ما عنديش علاش نتكبر، هو الساعة ما عنديش علاش نتكبر. والله الممثلين فما برشا، مانيش باش، فما برشا ممثلين حاطين barrière كبيرة معناها par rapport للعباد. اي bon، ما نعرفش الحقيقه، ما نجمش نكون في بلاصتهم، sûrement عندهم leurs raisons، اما هي مش حاجة باهيه نتصور معناها. اما يمكن فما صاروا لهمش حاجات خايبين خليهم يحطوا distance، mais انا لحد الان الحقيقة ما عمره ما صار لي حاجه. نحط distance راه وقت اللي الامور تخرج على السيطره، نعرف نحط distance، اما لحد الان ما خرجتش الامور على السيطره. والحقيقة معناها انا en tout cas مانيش في ال star système. يمكن عندنا في تونس، هو en général ما عندناش star système في تونس، اما يمكن فما quelques profils تاع ممثلين رجال ولا نساء، je pense رجال اكثر معناها، خاطر نعرفش علاش mais رجال ديما هكا تكبر اللهوه بيهم اكثر من نساء، نعرفش heureusement ولا malheureusement، اللي ينجموا يحسوا رواحهم stars donc du coup الكل. اما انا je vois انه قبل ما نخلط الساعة نفهم روحي باش نتكبر ولا تشوف روحي انا شنو خدمت شنو ما خدمتش، حتى نخدم الساعة انا بالقدا معني حتى نولي ممثله. هكا انت تشوف. لا لا، مش معناها كي باش نخدم بالقدا باش نتكبر، ما نحكي لك. معناها انت تشوف اللي عملته قبل ماهوش. bien sûr. هو انا عندي سؤال ساعة par rapport اخر ساعة باش نبداو متفاهمين، معني خينا اش عامله معني. bon، عامله. شو ما نحبش انا كيما على العباد ما نحبش على روحي زيد. راهو ما نجموش نجيو خاطر مثلا personnage نجح والا حاجة عجبت الناس يمشي في بالنا اللي احنا on a accompli حاجة كبيرة ياسر. راهو اسمه personnage، هذاك اسمها expérience. كان عجبت، كان نجحت، يعطينا الف صحة احنا ويعطيهم الف صحة العباد اللي حبونا وشكرونا. اما كي تجي تبدا تحسب فيهم معناها على صوابع يديك ما يكملوش ال10 راه. فهمت؟ يعني de quelle carrière on parle؟ معناها انا بالنسبة لي انا carrière ي مازلت فيها السطر الاول راه. ما نعرفش علاش، يمكن عمري لو فات لي انا بديت كبيرة شوية في العمر خليت العباد يمشي في بالهم اللي انا عندي carrière طويله. عندي oui، في المسرح بديت والكل، ما نحكيو تلفزه سينما، شنو السينما عندي ثلاثة افلام court métrage ولا زوز، معناها هذا هو. معناها هو راهو à la limite انا مانيش نحسب فيهم هكاك، نحسب فيهم الشبعه. انا مازلت ياسر جيعانه، معناها مش نموت بالجوع. مهمة برشا الحكاية. صاير فيا بالجوع. صاير فيك بالجوع. حاله. انا حبيت نسالك على les valeurs، انت جبدت على les valeurs. كي تقول لي على projet مثلا، يجيك projet تقول عليه ليه، كيفاش؟ est-ce que ال vibe، l'énergie نتاع العبد، والا فما حاجات في السيناريو؟ كيفاش كيف هو كل مرة كيفاش. هم ما صاروش برشا راهو ليه، اما نعرف plus ou moins. معناها واحد مثلا فما حاجة قلت عليها ليه، اللي هو le contenu الكل ما فيش، ما حسيتش انا اللي عندي فيه challenge انا كممثله déjà. يعني ما عنده، ماهوش باش يزيدني حتى شيء à part اني باش نقول خدمت، فهمت؟ or انا ما نحبش نخدم avec، معناها كي جيت خممت برشا في الحكاية قلت هذا كان ماهوش باش يضرني ماهوش باش يزيدني. Donc فما ال risque نتاع المضرة و sûr مش باش يزيدني، sûr مش باش يزيدني، فهمت؟ Donc j'avais pas envie. كي قريته معناها ما فماش حاجة أنا شدتني حبيت نتفرج فيها، حبيت درا شنيا. Donc ليه، مع كل احتراماتي راهو للي خدموا ولا اللي يخدموا كل هذايا، حاجة تنجم تخليني نقول ليه. Le fait لي أنا نحس روحي نعاود روحي مثلا في personnage surtout. الحقيقة j'ai fait attention، رديت بالي على الاخر بعد وسيلة قد قد بعد وسيله، وسيلة بالذات خفت منها اكثر من les personnages اللي يجيو من بعد، خاطرها ياسر typée، معناها ياسر ظاهره، ياسر ياسر واضحة معناها، فهمت؟ Donc اي حاجة اخرى تقرب لها من بعد كانت تنجم تلصقني في ال personnage هذاك، بعد ما عادش نولي نجم نلوم على المخرجين. Donc بعد وسيلة زاد رفضت حاجه، فيلم فيه حاجة تشبه الوسيلة شويه، le même âge، sachant لي وسيلة اكبر مني معناها عملتها في العمر، le même âge à peu près، شنو عندها ولاد كبار et cetera. Donc قلت لي هذوما هما معناها. و les valeurs زاده، الحاجة الاخرى اللي كان يبدا le projet ما نعرفش مثلا ينقص من قيمة المراه، y a pas que المراة راهو، معناها من les valeurs ولا من les كيما نقولوا les واحد اللي que je défends، les causes que je défends، y a pas que ça. معناها الحرية d'une manière générale، معناها اللي مثلا يتك على حاجات médiocres باش يضحك مثلا، باش يضحك العباد، حاجات كيما هكا، فهمت؟ Donc ما نعرفش، c'est au cas par cas الحقيقه. OK، معناها malgré اللي شفت كيف، malgré هذه راهي l'équation الصعيبه، malgré اللي تحس روحك frustré اللي انت ماكش قاعد تمثل. هذاك شنو باش نقول لك. فهمت؟ انتم ياسر معناها خدمة الممثل. لازمك تظهر à un moment donné. روحك هو مش حتى الظهور، راهو يلزمك انت tu pratiques. معناها انت تو بقبيله قلت محليها الخدمة على خاطر تعيش برشا برشا ادوار. هي ما هي réellement concrètement في تونس، نحكي على روحي du moins، معناها وما نحبش باش نتشكى ونتبكى، خاطر هما الممثلين الكل يتشكاو ويتبكاو الحقيقه، وعندهم الحق، راه ماهمش هكاكا، معناها ماهمش يعملوا في ال victimisation gratuitement، معناها كي تجي تشوف بالحق. Mais نحكي على روحي، معناها انت وقتاش تمثل؟ معناها انا مثلا انا ال métier اللي نحبه، مش لازم نقول principal، في اللي نعمل فيه كل اكثر حاجة نحبها التمثيل. انا من عام ناول رجوج ما مثلتش، يعني مسرح هذاك انا مسؤولة عليه خاطر انا مقصره. عندي projet بتاع مسرحية ان شاء الله قريب il va se concrétiser، اللي مع اسيا الجعايبي، donc je vais remonter sur scène. عندي قداش من عام انا ما طلعتش sur scène، قعدت ليها بالجماعة اللي انا نقريهم ولا اللي انا j'encadre، donc نعملوا في les projets معاهم. Mais انا réellement معناها الحاجات qui me frustrent خصني برشا اللي انا عندي عام. معناها انت تعرف تتصور فما طبيب ولا حداد ولا نجار ولا اي واحد معناها يقعد عام ne pratique pas خدمته؟ Du coup كيفاش تعمل؟ شنو تعمل؟ كيف تحضر روحك في العام هذاك؟ فراغ تشوفه ولا تشوفه؟ فراغ bien sûr فراغ. انا ليه هي d'un point de vue معناها physiquement، logistiquement، ليه هي معناها نهاري ماهوش فارغ جمله، يعني هذاك نعدي نهاري نعمل في برشا حاجات. بالعكس، نهار ما يكفينيش، خاطرني كيما قلت انت عندي l'espace، donc je forme pratiquement كل يوم، عندي des créations، نقري في ال fac، فهمت؟ donc نهاري مش فارغ، مانيش نحس في ال manque نتاع انا ما عندي ما نعمل. بالعكس، انا عندي des projets de création، معناها انا نحب نكتب، عندي فكرة فيلم نحب نكتبها، ما التوا قعدت كتبت. عندي نحب نكتب pièce لروحي، نحب نعمل pièce لروحي انا نطلع في الواحد، je l'ai pas encore fait، donc ما عنديش وقت. هو من الحاجات اللي مقصرة فيهم انا، خاطر مشينا في حكاية معناها حكاية في حكايه، mais فما جملة انا نحبها برشا هكا عملتها كي تقولش عليها مثل شعبي ولا عرفت citation هكا نتاعي انا، فهمت؟ ونقولها les étudiants نتاعي، نقول لهم احنا on est dans un pays là où il faut pas attendre، il faut entreprendre. donc انا هذاك باش نجي نطبقها، normalement نطبقها على روحي. donc انا ما نبقاوش نستنى مادام عندي cette capacité de créer، كيما عملت في المسرح. انا في المسرح كنت ممثلة كهو، à un moment donné فهمت اللي يلزمني نمسك بزمام الامور، معني يلزمني نولي مخرجه، يلزمني باش نكمل نعيش في المسرح، معني خاطر sinon باش نقعد نستنى مش باش ينجموا في كل مسرحية يعيطوا لي في ال théâtre ولا، فهمت كيف؟ donc يلزمني je passe de l'autre côté. انا حبيت نسالك على فاست اللي انت عندك plusieurs casquettes. هل معناها ال contexte نتاع البلاد يلزك انك تكون هكاكا والا انت بطبيعتك hyperactive ولا؟ apparemment. حسب ما فهمت، وكي قلت فراغ راه نقصد الفراغ الهالة الممثله. اي ليه فراغ اي، انت سميته فراغ، انا سميته frustration. معاك، ليه معاك على الاخر. معناها نوصل نحزن انا par moment، معناها je suis triste. اما راني نرجع ونقول راهو ce n'est pas de la victimisation ولا كلي نسخف. ليه ما نسخفش؟ راني لاباس عليا على الاخر الحقيقه، معناها فهمت، جوي باهي. كرهها الكلمة راني، اما جوي باهي، voilà. Donc لا لا، معناها اما بيني وبين روحي je suis frustrée، خاطر حتى في العوام اللي خدمت فيهم، يعني نمشي معاك ابعد، انا مش معناها خاطر سنة مثلا من عام ولا سنة ما خدمتش. ليه، معناها حتى العوام اللي خدمت فيهم نتصور اي ممثل يحب الخدمة هذه، وكما قلت انت l'introduction تاعك ياسر باهيه، قلت معناها احنا اي ممثل تصوروا حب على الخدمة هذه خاطر حب يجرب برشا حاجات ويتعدى في برشا حاجات. donc l'idéal serait، ولا الفكرة اللي كانت عندنا كي كنا نحلموا باش نوليو ممثلين، انه تكمل projet، تبدا projet. هذيك ما فماش، راهي حتى عام اللي تخدم انت فيلم ومسلسل وما نعرفش شنو، فهمت؟ ما عندكش، عندك ديما des périodes creuses، معناها عندك على الاخر. c'est pas un métier. انا en tout cas اللي غايظني اللي هو ما خلطتش عملت منه mon métier principal. يبكشي انت ما تحبش تركح في حاجة برك. اي نجم يكون. وحلني، اقسم بالله وحلني. هو هاف نقول لك انت فيش صحيح، خاطر كان جيت انا مثلا ما عنديش حاجات الاخرين وقلت باش نتلاقي كان ب carrière ي، راني par exemple مشيت لوجت ailleurs، راني مشيت j'ai contacté des agences برا حتى من تونس. راهو بالحق معناها اللي يحب يعمل une carrière d'acteur، il faut pas attendre. هذيك علاش قلتها لك فاس l'attendre، il faut entreprendre. نجم حتى في تونس، انا مثلا كما قلت لك نكتب حاجه، نعمل حاجه، نتعدى كما تعديت في المسرح للاخراج، mais bon après تعدى الاخراج ساعات تتنسى، راك تولي مخرج تتنسى كممثل، معناها كيما صار لي انا في المسرح. تقصد l'industrie، ال domaine ينساك والا؟ هكاك، c'est une habitude، يعني المخرجين الاخرين يوليو يغزروا لك مخرج اكثر منك ممثل. يعني انا توا ما عنديش، à part اسيا، ما عنديش شكون، c'est rare وين يعيط لي مخرج مسرحي باش نمثل، خاطر في مخه يمكن انا ça y est عندي مسرحياتي نعمل فيهم ولا فهمت؟ يعني نلوم على حد راهو، mais peut-être حتى انا ما خممش في مخرجين باش نجيبهم ممثلين. donc حاسيلو، bref، donc حسها في الامور بديت برشا برشا معلومات، mais اللي حبيت نقول لك انه فما منه هذا وهذا. راه معناها انا c'est vrai que en fait j'ai eu des opportunités في حياتي، معناها فازة ال formation راهي جات بطبيعتها، مش انا قررت نولي formatrice في المسرح، جات فرصه يا اخي انا je l'ai saisie. بعد l'espace ما كنتش ناوي باش نحل espace، تحطيت في situation اللي عندي groupet وانا ما عنديش وين نقري، donc قررت نحل espace، وليت صاحبة فضاء. وليت صاحبة فضاء. انت كي بديت في التياترو هكا ولا؟ معناها انت تفورميت في التياترو؟ oui. وكنت تنجم تولي تقري في التياترو ولا ليه؟ هو ما تطرحش الحقيقه. ما تطرحش الموضوع. اي، خاطر انا طول كي بديت نقري قبل ما تبدا فكرة انه يعني وقتها في التياترو اصلا ما فماش برشا ولاد التياترو يقريوا، يظهر كان فما كان وليد، donc فماش فكرة انه ولاد التياترو يرجعوا يقريوا في التياترو، معناها فهمت؟ يعني اللي contactéوني، espace اللي contactéوني خدمت معاهم، معناها c'était comme une surprise حتى لي انا، فهمت كيف؟ الفكرة ماهيش موجودة نتاع، donc هذيك فماش فكرة اني نقري في التياترو. donc كي بديت نقري ailleurs ما طرحتش من بعد الفكرة اللي انا نقري في التياترو، معناها فهمت؟ يعني وليت نوعا ما عندي les espaces نتاعي اللي نخدم فيهم، فهمت؟ فهمتك. كنت نجم تقعد زادت تقري مع des espaces اخرين، اما انت حبيت يكون عندك vraiment l'espace نتاعك انت تاع هالة عياد، هذاك راهو l'espace نتاعها تحب. هو concours de circonstances شويه. هي الفكرة كيما نقولوا بديت انا، باش نعطيك حاجة على روحي اكتشفتها السنه، راهو n'est jamais trop tard. هو انا en fait شلقت لي انا ما نختارش برشا الحاجات في حياتي، à part اللي انا نحب نمثل ما اختارتها، ماني حتى l'enseignement نقول لك انا ما اخترتوش برشا. الحاجة الوحيدة اللي نعرف روحي ملي انا صغيرة نحب نعملها هي التمثيل، هذيك sûr. باقي الكل ما نختارش، اما نتحط في des situations ما نوخرش التالي. يعني هذيك هي، معناها ناخذوا l'exemple الاخراني اللي هو نتاع l'espace، اللي هي OK وين نقري. en fait كي بديت نقري بديت ب groupe، ومن بعد groupe جاب groupe، وعرفت كل حاجة اللي تبدا هي تحبك قبل حتى انت ما تحبها بالرسمي. معناها la formation وال notoriété، الاسم اللي عملته وال réputation اللي عملتها، عبيد تجيب في عبيد، فهمت؟ الناس ولات تحب، ولينا نزيدوا في ال groupات، وبعد مشيت l'espace اخر اكبر و groupات اكثر، وال groupات ماشية وتزيد، donc لقيت روحي في situation معناها ça serait bête اني نرفزها، فهمت؟ تضيع الفرصه. نضيع فرصه، معناها نحكيو حتى نتاع épanouissement ونتاع انا بيدي قاعدة نتعلم في حاجات، وليت خاطر ما عادش نعدي كان خاطر هو يقول لك انت شنو هي ال formation نتاع هالة تو باش تقري، sauf que انا عندي la casquette نتاع l'enseignante هذيك plus la pédagogie، وقريت عند plusieurs formateurs حتى البرا من التياترو، mais des stages صغار qui ont fait que انا je ne prétends حتى شيء. راهو انا بديت، انا عندي savoir وبديت ب expérience في التلفزة نعديها، اما ما قعدتش هكاكا، معناها بديت نلوج، بديت je cherche des exercices، je développe، je fais attention، نتذكر معناها الحاجات اللي من عندي، مثلا des domaines ما ندخلش فيهم في ال psychologique، في ال psychodrame، في الحاجات، فهمت؟ معناها quand même. معناها انت déjà توا اللي قاعدة تقول فيه، قاعدة تقول اللي فما façon تاع خدمه، كيف انت تشوف خدمة l'acteur، كيفاش تشوف انت كيفاش تجي هكا، كيف تخرج personnage، توا في اللي تقول فيه. ما تخرجش انت معناها انا لا je prétends لا académique لا حتى شيء، معناها فهمت؟ يعني c'est un partage d'expérience. يضحكني شو اسمه توفيق الجبالي كي يبدا يحكي على، يبدا يحكي معناها كاسكافسكي وما يحبش يسميهم، زعما يقول هما، يبدا معناها عبد كبير برشا في المسرح. اي، انا يمكن زاد خاطرني معناها بنت ال théâtre، forcément معناها تلميذة سي توفيق، donc عندي نفس، يمكن خذيته من عنده probablement، mais لقيت اللي هو مساعدني الحقيقه. معناها انا بيدي في l'approche هذيك نتاع المسرح، نتاع ان نجربوا، ان نشوفوا، ان مثلا بعد بال expérience نتاع المسرح كي مشيت للتلفزه ورجعت للمسرح، donc قعدت نقارن هذه كيفاش، هذه كيفاش. Je me base على les expériences نتاعي، je me base على كلام قاله لي سي توفيق، على des expériences عملتهم معاه، على مسرحيات مثلتهم، على des références aussi. اما مانيش حتى انا معناها école ال théâtre، مانيش في ذاك. D'ailleurs هي ما حبيتش نجبد عليها الفازة. ما حبيتش نجبد عليها. Obligé تو مادام بديت. Obligé. خلينا نرجع للموضوع الاخر. معناها حبيت نقول انه خاطر هي فما عركة صايره. انا مانيش فيها، راه هي تنجم تكون العباد مش بالهم اللي انا فيها، ما انا مانيش فيها، تاع شكون يقري وشكون ما يقريش، وشكون يعمل وشكون ما يعملش. معناها الحياة اسهل من هكا برشا، الحياة اسهل من هكا برشا. حتى حد ما هو قاعد يدخل حتى حد في حتى شيء، فهمت؟ اولا، وثانيا نرجع ونقول c'est un partage d'expérience، c'est une méthode تاع خدمه، c'est l'expérience تعطيه لك. وكما قلت انت معناها que ce soit سي توفيق جبالي، que ce soit معناها la génération هذيك الكل اللي بداو هكاكا وكملوا هكاكا وصنعوا حاجة هكاكا، وصنعوا identité، صنعوا روح، صنعوا، فهمت؟ Donc الحياة اسهل من هكا برشا. Donc انا je ne prétends pas حاجات ما عنديش، اللي عندي نعطي فيه وكهو. نرجع لك خاطر انا منظمة في افكاري، hyperactive، منظمة في افكاري. Donc حكيت، donc قلت لك ما نوخرش التالي. Donc حكيت، لقيت روحي في espace وعندي برشا جروبات، sauf que l'espace هذيك وصل l'impasse، معناها لازم يسكر كيما نقولوا، فهمت؟ Donc لقيت روحي معايا عبيد، معايا برشا جروبات، معايا ناس معاملة عليا تحب تقرا مسرح. Donc لقيت روحي معايا ناس carrément راهم بداو معايا انا، خاطر بديت في خزنه في espace خزنه دار، اللي معناها d'ailleurs je garde un très bon souvenir ونشكرهم خاطر هما اللي امنوا بيا من الاول وبديت معاهم. ومن بعد مشيت ل espace اخر، donc في حسيت الكولتوراما هذا اللي من بعد ما كملش. لقيت روحي في الاثناء هذوك كلهم معايا ناس فما بداو معايا عندهم déjà 4 و5 سنين وعملنا مسرحيات. Donc نحس بالمسؤولية حتى تجاههم. معناها وليت راني نكري صاله نعمل فيها ال cours وواحد وكل، الى ان قلت لازمني نسوي وضعيتي. Donc سوي وضعيتي justement، donc يلزمني نحل حاجة قواعد، donc عندي. En plus تعملوا des masterclass، مش كان انت، فما برشا عباد يجيو، حاجة intéressante على الاخر للثقافة معناها في تونس. Oui، للشباب. للشباب، oui. للشباب. كنت عندي سؤال نسيته، اما voilà نحب نرجع لل ممثل يعمل حاجة وحده. نحب نرجع للطفوله، خاطر احنا حكينا على تونس و les casquettes وكل شيء. شكون كان اول جمهور ليك انت؟ هذه نتاع الروضه، حفلة الروضه. بجد؟ انا بابا militaire، ديما نقول هذا partout، معناها je suis fière خاطر عدالي des valeurs ياسر محلاهم par rapport لحب الوطن والكل. هذيك الضحكة هذيك وراها برشا معاني. مازلت نحب راني الوطن على الاخر معني، اما اكتشفت اللي ال militaires ياسر محليهم قداش. En tout cas بابا معناها ربينا ب des valeurs والكل. كي اكتشفت العباد كيفاش تتعامل الكل، قلت اه صار مش les valeurs نتاع العباد الكل هذوما، في بالي نتاع العباد الكل، معناها الناس الكل تتعامل بهم. Bref، donc entre autres من البلدان اللي سكننا فيهم رماده، وين عمري 3 سنين، وحفلت كنت نقرا في الروضه، عملوا حفلة الروضه، عملنا مسرحية مثلت فيها أنا بنت السلطان، كنت نحكي بالثاء، بنت السلطان، حاجة هكا. Donc قدمت المسرحية، donc c'était أول جمهور، oui، أول جمهور. أما بعد depuis، je pense que depuis من وقتها حتى شي. Collège؟ لا، ما عملتش. خاطر كان فما المسرح في ال collège. لا، ما فماش. البلدان سكنت فيهم انا كل ما فيهمش. فيهمش. هذيك اللي كنا نحكيو فيها، décentralisation. شفت كيفاه؟ انا سكنت تطاوين، قابس، بورميدة صغيرة برشا، اش عملت اخر مكناسي. بعد حتى كي طلعت لتونس راه قريت في lycée de Présidence وقريت في العمران. انا en tout cas وقتها y avait pas cette option ليا انا معناها. فماش المسرح حتى في ال lycée؟ ما كانش فما؟ لا لا، نذكر روحي مرة كهو حبيت نعمل danse، بابا ما خلانيش. حبيت نمشي نشطح مع واحد يقلد في مايكل جاكسون. اعطيني نلصق في حاجة اسمها فن معناها. اعطيني نعمل اي حاجه. ماركيتك l'expérience نتاع المكتب، نتاع الدور اللي بثيه بنت السلطان؟ والله bizarrement، معناها اللي احنا توا الكلنا on a tendance باش ننساو برشا، وانا amnésique à la limite، mais bizarrement عندي image claire هكا، تصويره، معناها يمكن خاطر عندي تصويره déjà نتاع انا واقفة على المسرح وقدامي ميكرو، اما عندي carrément image نتاعي معناها à l'intérieur نتاع كيفاش قاعدين هما هكا الممثلين منا اللي هما صغار كيفي، ما عندي image claire nette. اي، ماركيتني je pense باش تقعد هكاك. هو 3 سنين يقول لك العمر اللي نبداو نتذكروا فيه. Ah bon؟ Donc اي. انا ظهر لي بديت من ال10 ولا ال11. بالرسمي نسيتهم من قبل الكل. اي، يقول لكم on garde des images، معناها عندنا تصاور وكا، donc عندي التصويره هذيك واضحه واضحه. OK، حلو. تحب تسال حاجة اخرى على l'enfance؟ على l'enfance، والله ماذا بيا. انا نحب نعرف est-ce que كنت مثلا تلبس حاجات وتتمكيج وتعمل هكا تحط؟ كنت تعملهم في وتدور في الدار وتضحك؟ كنت عندي اختي نشدها نبرجها، ودايوغ كانت معايا. كنت والله هذه توا image اخرى واضحه. قبل كانوا فما تلافز يزينوهم، يغطيوهم ب nappe، فهمت؟ فما nappe اخضر، تعرف في بالك قاعد نذكر فيها في حاجات راني انا نسيتهم، مش normal، وعمري ما حكيت عليهم. donc du coup البودكاست هذا في حاجة زينة هكا. donc ال nappe الاخضر هذاك كلي على راسه من عندي، donc ديما ما نعرفش علاش يظهر لي costume مزيان هو، donc نحطه على كتافيتي. وكنت فما رايونو وكنت نقلت في جماعة رايونو، كلي رايونو كان فما كلي les émissions تاع ياسر show، ياسر وشتيح وفازيت وكل. كنت نحكي بالطليان اللي هو ما في حتى كلمة طليان صحيحه. اه OK. فهمت؟ حتى كلمة طليان صحيحه، malgré من بعد تعلمت خاطر à force رايونو، زدت مشيت مع بابا لايطاليا بحكم خدمته encore. Donc voilà، اي مالا image عندي، l'image donc انا واختي، خاطر وقتها ريم اختي موجوده، خويا الصغير مازال مش موجود، انا الوسطانيه بأتم معنى الكلمة. انت الوسطانية. الوسطاني، كاللي هذاك هو اللي عرفت ياكل على راسه أكثر واحد تحس. Voilà، اي، ذكرتني مالا souvenir. هذا كنت surtout في هوني في تونس، في دار نتاع militaires، بلاصات نتاع ال militaires. اسمهم فين؟ بورتال حيدر غادي والكل. حسيلو اي، كنت نمثل، كنت زايدة مع les cousins، les cousines، كي نروحوا في سلاح، خاطر احنا اصلنا من الساحل، donc نعملوا برشا مسرحيات زاده. OK، موجود معناها من قبل. عملت لك l'hypnose. l'hypnose، قاعدة نخرج في حاجات مانيش شالقه. Oui. Oui. واضح. اما انا يمكن تعرف j'ai toujours évité، يعني ما حبيتش نحكي فيهم فازت هذوما، يمكن évitيتهم inconsciemment خاطر ما نحبش كلي نظر كلي انا كنت مغرومه ملي انا صغيره، donc هذاك علاش حبيت نطلع ممثل. تظهر جملة ياسر consommée ولا كيفاش، malgré اللي كي يجوني العباد تو الناس يحبوا يقراو، خاطر نقابلهم قبل ما يدخلوا، نحب نعرف علاش، ونحب surtout نفسر لهم قداش المسرح راهو discipline، ماهوش جاي معناها تعدي في وقيت وكهو، خاطر ما نجمش نتعامل مع عباد جايين يعديو في وقيت. معناها je suis pas là انا باش نعمل divertissement للعباد، فهمت؟ je suis là كيما قلنا قبيلة معناها باش نعدي لك un savoir. Donc كي يبداو الناس هذوكم معناها يقول لك والله ما نعرفش روحي كي نحب نمثل ولا، انا je fais tout باش خاطر نكبتيهم راهو من عينيهم. والله incroyable، نكبتي العباد اللي يحبوا اما حاشمين باش يقولوا. Donc انا je les encourage باش يقول لي اي نحب، اي نحب، خاطر احنا عندنا زوز انواع في تونس. عندنا اللي يحبوا يمثلوا coûte que coûte، وذوكم généralement تلقاهم يحبوا على الشهره. ذكرني باش نحكي لك anecdote على الفازة هذه. وعندنا العباد اللي بالحق يحبوا، اما المجتمع وعائلاتهم حسوهم انه تي العباد كنت تحب تمثل تو c'est ridicule، حسوا لي ridicule، donc يولي قامعها ما يجي quand même باش يعمل مسرح ويقول ويغلفها هكا نتاع والله صحابي قالوا لي انا كرني نمشي نعمل. ليه؟ نبدا نقول له انت اش قلت من تحب؟ يلزمك تقول كنت تحب. Déjà il faut commencer par le fait de dire نحب نولي ممثل. حقك. حقك معناها، فهمت؟ خاطر هو بالكش يقول لك توا وليت ياسر ماهيش logique le fait اللي هي مقولها هو حقك، هو c'est ton rêve، ينجم يكون c'est ton rêve. قولوا، جربوا، من بعد خطف ما خطفش معناها، mais arrêtons، يزي. يلزمك المجتمع والعائلات والكل اللي يلزمك انت ديما تكون politiquement معناها correct، مش politiquement correct، معناها correct هكا بتاع image correcte. ليه ما نقولش انا تيو توا انا يوصلوا يشكوك في الحاجه، معناها فهمت؟ نحب نمثل، نحب يا خويا طلعت ما نعرفش نمثل. هي c'est rare راهو، معناها العبد كان يحب ياسر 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 il va s'accrocher. وانا نمن راهو بالعلامة زاد، نمن بال talent، نمن بالعلامه، نمن انه فما برشا عباد عندهم talent mais ils passent à côté على خاطر ماهمش خدامه، وبرشا عباد خدامه وال talent تاعهم على قدو، معناها خدمه. اما pour l'anecdote نحب نحكي لك فازه. مرة مشيت في enseigne نتاع حوايج تونسية بدون ذكر اسامي. هوكا معناها نجموا نجيبوا sponsor. هي اما اللي باش نقولها ماهيش ياسر باش، mais bon هما مش مسؤولين عليها. فما vendeuse طفله صغيرة هكا تدور، donc جاتني قالت لي، انا عندي ياسر هذه راهو العباد كلي نتاع دراوين نعرف، فهمت؟ ما قلت لك مانيش مشهورة au point اللي طول كي يشوفوني يعرفوني. فما اللي شبه عليا، فما اللي، donc قلت لها انا اي يمكن تفرجت في ما عينيش باش نخليها تطلع ياسر، نقول لها، فهمت؟ والحقيقة مانيش ياسر في صحني نهارتها. قلت لها اي تفرجت، تلقاك تفرجت عليا في مسلسل، قلت لها نوب ليه، قلت لها personnage وسيله. قالت لي شورب. لا، قلت لها مش شورب، وسعوا بالنا، مش مشكل، فهمت؟ donc voilà يا اخي قلت لها bref، قلت لها، قالت لي donc انت ممثله؟ اسمع، قالت لي انا راني نحب نمثل. قلت لها باهي، حاجة باهيه ياسر، خاطر sachant que العباد يعني فما برشا ناس راني قلت لك يقولوها لك. Donc ساعات عندك ليهم نصائح، ساعات ما عندكش، خاطر ما فماش ثنيه واضحة بالحق معني. Mais par contre la seule بالحق le seul conseil اللي تنجم تعطيه واللي هو من القلب انك تقول له برا اعمل مسرح. Donc انا عملت هكايا، قلت بربي خلينا ننصحها، طفله صغيرة معناها والكل صغيرة معناها la vingtaine يمكن اقل شوي. يا اخي غزرت لها، قلت لها به، قلت هاي خلينا ننصحها بالكدا ونعطيها كان نزم les adresses وين وتسكن وين تسكن ولا. قلت لها به، اول حاجة تعملها تسمع نصيحتي، برا خذ اقرا مسرح، خذ des cours de théâtre. فهمت لك؟ انت قالت لي انا نقول لك نحب نمثل وانت تقولي برا اعمل مسرح. Donc علاش قلت لك يعني فما ناس ماخذينها تاع مسلسل رمضان، انستغرامي يطلع، اموري تتحسن وكل شيء، donc نتاع يبدا كل شيء حاضر، يستناو فك الممثلة باش تجي تقول réplique نتاعها، تتشهر، توصل. قالت لي انا نعمل في تيك توك، c'est bon. قلت لها نجم يكون c'est bon. اي حاجة اخرى. حاجة اخرى صحيح. انا راني مانيش بالرسمي مانيش من النوع نتاع لي فما كان لي كولي، اما حاجة اخرى. Mais après انت توا احنا انا à part les exercices كي نخدموا مع الجماعة اللي معايا نحكيو برشا زاده في حتى psychologiquement comment se préparer. يعني بعد انت غدوه كي باش تلقى روحك تجيك occasion، مثلا انت موهوب كما قلت وجاتك occasion، عرفوك من التيك توك، هي ما بعد التيك توك والتليفون اللي حطوا انت قدامك في الدار على un plateau نتاع سينما ولا على un plateau ولا تطيش قدام كاميرا، وباللي باش يحكي لك المخرج وباللي باش يحكي لك ومنين باش تجيب l'émotion، وقت اللي فما équipe كاملة دايرة بيك وفما واحد حاطط لك الميكرو من اللوطه وفما واحد تسخايبوها كلي يركز وكهو. وانت قداش من ساعة عندك ملي تستنى؟ وقداش قداش من ساعة من تستنى، وحتى وكان باش هذا اللي يحبوا عليه هما، راه ما نحكيوش على تعب المسرح، انا نحكي لك على اللي يحبوا عليه هما. يعني اللي تقول لك هذاك وين تتعلموا en fait الصبر entre autres، وين تتعلموا في المسرح. مسرح. Mais pas que، mais معني تو مثلا حتى الجمعة هذه نحكيو مع الجماعة زاده في l'espace اللي انا j'ai une réputation تاع وحده صعيبة صعيبة وياسر discipline l'espace نتاعي. ظهر لي الادوار اللي لعبتهم مش ولا لي ولا لي ولا c'est une question de discipline معناها. انا عندي انا مسرح égale discipline. هذاك علاش قلت لك من الاول نتقابل مع العباد نفسر لهم، ما عنديش وين يدور الريح في الحكاية هذيك. معناها كي تعدى séance ما نخدموش فيها des exercices نجم نتقلق ياسر. d'ailleurs ما عمرها ما تعديت séance هكاك. Donc الحكاية نسيت شنو كنت نحكي، حكاية الصبر وكيفاش. الصبر، voilà. Donc قلت لهم entre autres اللي في ال formation تاع المسرح اللي كي à part تتعلم كيفاش باش تعمل les exercices ولا comment tu vas improviser ولا تتعلم تكون عندك un état d'esprit نتاع ممثل اللي باش كان تتحط في situation كيفاش تخرج منها، كان تتعلم الصبر، تتعلم انه يقول لك تعمل هكا تعمل هكا، فهمت؟ Donc c'est tout un état d'esprit basé sur la discipline. انا قلت لهم انا كان نظهر لكم اللي انا صعيبه، راني انا نحضر فيكم باش غدوه يعيط لك مخرج اخر مسرحي surtout تمشي تخدم معاه باش تلقى روحك حاضر، تعرف ايش معناها مانيش باش نحط ساق على ساق واسمع هذايا مش عجبتني وكان نعملوا هكا. فماش كان نعملوا هكا في المسرح، فما مخرج. فما مساعد مخرج، فما ممثل. ديكتاتوريه المسرح؟ ماهيش ديكتاتوريه، اما يا اخي كيما السفينه معناها عندها رايس، مش معناها راهو ما عباد ما تدبرش ولا ما تعطيش رايه، اما non plus ماناش جايين نقراو في المسرح باش إن مثلا احنا مجموعه مانيش خارجين نعملوا في camping، وواحد صاحبنا خرج يعمل في سكتش مثلا وقلنا له خاي والله انا عجبتني في الفازة هذه، ما عجبتنيش في الفازة هذه. تصور انت معناها كان كل واحد يبداو فما 15 واحد قاعدين وكل واحد يعطي رايه في الشخص اللي هذاك قاعد يخدم، à part bien sûr الحاجات اللي هو جاي بيهم نفسانيا انت تعرفهم انت كعبد قاعد من تالي تعرف عليه. انت كي تقول له remarque انت تظهر لك spontanée تمس فيه حاجه، ماني انا مسؤول عليها الحكاية هذيك. خلينا نلم عباد وناخذ من عندهم ما لمتهم باش ناخذ من عندهم هما ولا كيف. donc هذا فين ال discipline تاعي انا مثلا. هو d'ailleurs فما اللي توا يكتبوا مع بعضهم. في ليه هذاك الكل معاك. هذاك حاجة اخرى. هذاك الكل معاك، هذاك الكل معاك. mais نحكي لك انا تحكيت لك على deux volets، la formation. donc انا في ال formation كي نبداو نقراو، كي يبدا عبد يخدم، كي يبدا واحد يخدم في exercice et cetera، ما عناش الحق نعلقوا، ما عناش الحق نعطيو راينا. كلمة عجبتني، شنو هي عجبتني وما عجبتنيش؟ هو الانسان جاي يتعلم، فهمت علاش قلت لك مانيش في camping ونعملوا في معناها ما فماش. راهو خاطر tu n'as pas idée قداش ينجموا يخرجوا ساعات حاجات spontanément blessantes. هو خرجها spontanée ما هي blessante، تجرح العبد اللي قدامه، فهمت؟ donc اني قلت لك مانيش جايين نفركوا فيهم، مانيش جايين نعملوا في جو sympathique والله يضحكنا هذا. ليه؟ ليه؟ يا ما en même temps خدمة ماهيش كيما خدم وين في البيرو. ليه نضحكوا، c'est vrai، mais توا نرجع نفسر باقي قام مشيت ياسر الوحدة في حكاية المسرح وال discipline. انا راني انا نحب ندخلوا في المسرح وفي التمثيل وفي ونحكي زيد توا على الاخراج ولا اللي هو. donc فما ال processus كامل من الاول يبدا، مثلا كان يبدا هو بالتجراب، يعني مش حتى هو كي يبدا ب texte راهو déjà موجود فيه برشا تجراب، مخلي عاد كان نبداو juste thème ونبداو بال improvisation كل. oui، jusque-là العباد كل تعطي رايه، العباد تخدم، العباد من بعد plus تمشي وتقدم، plus كيما معناها تلقى روحك في la dernière ligne droite. شنو معناها؟ نحلوها هكا ونقولوا اي انت رايك فلان نعملوا هكا ولا؟ donc déjà كي نلقى خمسة ستة افكار، انا نمن على الاخر اللي كل واحد مهمته. معناها انا كي نولي كي نبدا du côté de ممثله، je suis très disciplinée aussi، معناها مش خاطرني مخرجة ailleurs يلزمني ندبر. كاين disciplinée عندي marge نتحكم فيها، اللي هي الاولى في ال construction تاع ال personnage نتاعي، انا والمخرج نحكيو، نشوفوا، نعملوا et cetera. mais une fois sur le plateau je demande، حتى كان نحب نعمل proposition je demande، ولا كان جيت اي ولا مثلا je vais improviser، اما مش فهمت، مش نجي نقول له اسمع بربي والله كنت تصورها من هنا يظهر لي خيره خدمته هذيك، فهمت؟ جاني سؤال كان معناها انت توا ماك تقري في المسرح. كان جيك تلميذه. كلمة تقري في المسرح تقلق برشا. تقلق برشا عباد، تقري في المسرح. لا، عملة لمة ونحكي. نعملوا لمة. كان جيك تلميذة معناها هالة عياد، كيفاش تتعامل معاه؟ معناها انت تشوف روحك كتلميذة turbulente ولا كيفاش معناها؟ شنو؟ ولا لا اسئلة عندك سؤال وجيه جدا. انا كي كنت نقرا apparemment كنت نقلق ال profات هذايا في ال fac، فهمتش علاش، والله عاقلة وخاطيني مش تعمل. قلبها ابيض. والله ما وجهي apparemment ما يعجبش، provocateur. تقول لي اختي قبل في وجهك provocateur، donc سامحني بالله، كيفاه عندك غزره؟ كيفاش؟ يمكن. ما نعرفش اي. هكا غزره. ولا ما نعرف. حسيت باهي صارت راهي مرتين ولا ثلاثة كلي خرجوني exclue من ال salle. تشويش en fait، الحقيقة تشويش الحقيقه. حتى التو معناها حتى التو كي نخدم بكري قلت لك disciplinée وكل، اما مشوش. يعني ان شاء الله اسيا جعابي تسامحني في الايامات اللي برفنا فيهم، اما حسيت روحي لزيت لها بالتشويش شوية معناها حتى تو وانا هكا. انا تفرجت فيه الفازات اللي هبطوهم على الانستغرام. حسيتني مشوشه؟ حسيتك turbulente، ما كنتش نتصورك هكاك. هي راهو في بالك هذيك ال projet جديد. اول مرة للي تبعوه، اول مرة انا العباد الناس المتفرجين يشوفوني على حقيقتي. خاطر puisque ما نخرجش وما نتكلمش ياسر وكل، donc يعرفوني à travers les personnages ولا à travers des interviews اللي ياسر معناها نحكي فيهم sérieuse وواحد وكل. donc هما déjà البنات واللمه هذيك ياسر. تفاجئوا في شخصيتي، ما يسخايبونيش هكاك، وانا متفاجئه بيهم متفاجئين، راهو فهمت، فما برشا تفاجؤ. Donc انا مشوشة الحقيقه، معناها شويه، mais نبدا excitée، عرفت كي الصغير، نبدا excitée ونحب نمثل ونحب نعمل حاجات. قلت لك hyperactive. اي، لا لا، صحيحه. راهو انا علاش ضحكت كي قلت انت؟ خاطر apparemment قبل في كي كنت انا صغيرة ماهوش معروف ال concept وكل، donc ما شلقوش. اما انا تو شلقت بروحي وحدي وحدي، نبدا تعبه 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 على الاخر ونقول هيا تو يلزمني نهارين راحه. اقسم بالله الساعتين الاولى نتاع النهار الاول نتقلق déjà، نقول يا اخي شنو هو؟ شبين النهار ما فيه شيء؟ شبيني مانيش نعمل في حاجه؟ فما concept اسمه تقعد تتمد وما تعرفش. Donc il me faut، وحكاية هذه اللي انا نعمل في برشا حاجات فرد وقت، je pense que لاقيه فيها équilibre aussi، تعبني اما لاقيه فيها équilibre. Donc نرجعوا لي انا كان جيني تلميذه هيلا عياد. سؤال. نتصور روحي نتغش عليها، je la remets à sa place ياسر في حكاية التشويش، خاطر ما نحبش التشويش. اما نتصور نفرح بها، خاطر نتصور نحس الشغف اللي عندها، خاطر انا عندي برشا شغف للشيء. D'ailleurs هذا يظهر لي سرقتها شوية العباد اخرين، معناها يخدموا معايا قالوا لي، اللي قالوا، اللي برفوا معايا مثلا، قالوا لي كان فما حاجة تظهر فيك راهو الشغف نتاعك وحبك لل métier، معناها للمسرح وانت تمثل، فهمت؟ Donc نتصور نفرح بها ونعاونها، يعني مسكينه تحب تمثل، نعاونوها شويه. نعاونوها شوية. نطلعوها شويه. ليه، واضح، حتى كي حضرت في les répétitions نتاع المسرحية اللي تحضروا فيها، تحب نخليك كملناها. اللي كملتوها، سامحني، اللي كملتوها، كيفاش معناها شنو هي حكاية المسرحية هذيا؟ باهي، المسرحية هذه ساعة حكايتها حكاية هي، خاطر تعبتني الحقيقة، تعبتني dans le sens où وشديت فيها صحيح. وال expérience في المسرحية هذه يظهر لي نولي نقدم روحي بها، العباد تعرف طبيعتي. اش معناه؟ معناها التكبيشه اللي كبشتها في المسرحية هذه توريك انا طبيعتي الحقيقية قديش طول عمري حتى في قرايتي وكل j'ai fonctionné par challenge. هذيك ما تنجمهاش الفازة، OK، لحظة بركة نقول لك كيفاش ما نجمهاش. شنو ال challenge في ال challenge في المسرحية انه بديتها مع groupe واللي عملت معاهم plusieurs réunions باش نفسر لهم انه فما فرق ما بين ال formation، نكونوا en atelier، ونتعداو ال création، خاطر انا ما نعمل création. D'ailleurs هذايا العباد يعرفوها اللي يجوا يقراو في l'espace، اللي انا ما نعمل création كان ما ال groupe ينضج. ما نحبش وما نجمش وما نعرفش، ونحيي برشا معناها les formateurs اللي نجموا يعملوا création في اخر كل عام. انا ما نجمش وما نحبش الحقيقه، معناها زوز. Donc نحضر ال groupe، نحسه حضر ça y est، عمل كيما نقول، نبدا ن proposer عليهم ونجي نقول لهم راهو création هكا وهكا وهكا و discipline وما نعرفش شنو و frustration وباش تقعد تجي وما تعمل حتى شيء وباش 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 تكتب وباش تحفظ وباش. بدينا، قالوا OK، بدينا. فما برشا ناس ما نجموش رواحهم، اللي ما حفظوش، اللي ظهرت لهم صعيبة بعد ما قالوا OK، اللي جبد روحه من غير ما قال شيء، اللي هو راهو محلاه المسرح قداش يوريك الناس على حقيقتهم. طبيعتهم الحقانيه. هي معناها وانت tu fais avec. انت معمل على ناس باش يخدموا معاك مسرحيه، du jour au lendemain ils disparaissent وما فماش. انا مانيش باش نوقفها المسرحية هذه جمله، surtout اللي هي انا en général وقفت مرة كهو مسرحية كهو، والتو في قلبي، معني خاطر ال groupe ما عادش نجم نتفاهم معاه، مش على حاجه، فهمت؟ يعني صاروا حاجات اللي mais فماش حاجة بديتها ما كملتهاش، معناها généralement في المسرح. Donc و surtout هذه تعز عليا، خاطر فارس قطران الكاتب اللي جاب الفكرة وقاعد يكتب وقاعد يقدم وكل، عطيته كيما نقولوا promesse انا، فهمت؟ اللي احنا باش نعملوها المسرحية. وحتى هما الكل قلت لهم يقعدش فيها واحد، ديما نقولها باش نعملوها. انا عندي حاجة ما خير، انا جبت لوحه. ايواش. به، هذه اللوحه، ما نعرفش est-ce que فاست التباشير تقلقك ولا لا؟ لا لا. نتقلقك؟ شبيه هذا التبشوره. هي بالعكس محليها، nostalgique، خاطر تو ولينا بستيلوات. Voilà. نكتب في المصاري. اكتب كيما تحب. انا هكا فما شيرتين هما يكتبوا. كنت نجم تصور ثلاثة حاجات، نجم يكونوا منقالة، بحر، شمس، اللي هما ثلاثة حاجات عندك انت يمثلوا المسرحيه، ils représentent على الاخر المسرحيه. نعاود نسالك انا سؤال، في ال contenu ولا في ال expérience؟ معناها في التجربة اللي عشتها. الاكثريه في ال contenu. اه، في ال contenu. اه، الاكثريه. انت تحب ميسالش، خلي كعبه لل expérience وزوز لل contenu. ثلاثة حاجات. ثلاثة حاجات. نعرفش نصور. هي ذيك علاش باش نضحك انا. في بالك نصور الحيوانات الكل بنفس الطريقه. انت تعمل في العصفور و ليه ما نعرفش نصور حيوانات. مثلا عندي انا على الاخر باش نصور لك حيوان. هذه مثلا نجم يكون حصان عندي. حلوف بحر، شو اسمه، كلب بحر. هذاك والله هذا عندي انا راهو معني نجم نكون انا قاصده حصان. فيل هذا عاد. والله العظيم انا هذا معناه كي تقول لي صور حصان نصور هكا، حيوانات الكل هكا. شنو هي الحيوان هذاك؟ ولا بابا يعرف يصور، انا نعرفش، انا نويت حصان. ما نعرفش est-ce que ريناه بالكدا. اي voilà، نويت حصان. باهي، تنجم تعطيني؟ اعطيني طلاسه. نعطيك طلاسه. نعرفش نصور. تفضل. لا، تعرف تصور، تعرف تصور. على الاخر. عرفتك كان تقول لي تعرف تمثل كيما تعرف تصور نجم تلبس برشا. صحيح، تقول صحيتك، برافو. كي تبدا تقري في العباد معناتها تعطي الحاجات ال positives والا ليه؟ ملا سؤال. ملا سؤال. كل حاضر معايا. en fait عندي مشكلة اللي هي ساعات من بعد نفسرها لهم، لان نجري على ال remarque نتاع باش نقدوا حاجه، باش نصلحوا حاجة قبل ما ننساها، donc نبدا بالتصليح. بالنقد. بالنقد، صحيت. ومن بعد؟ اللي هو بعد normalement بعد الشكر ساعات ننسى باش نشكر. تنسى باش تشكر، تبعث من بعد كي تنسى وتتذكر ولا؟ لا، نقول مرة اخرى نبعث، لا الحقيقة معناها، اما لا نقول مرة اخرى. وحسيتهم اللي جماعة كي ساعات كي نشكرهم كلمة نتاع يا قالت لي. قالت لي، sauf que فاهمين، je pense surtout راهو يعدي معايا شوية وقت، معناها مش عام ولا حاجه، فاهمين انه نجري على ال feedback، خاطر je considère انه انت ماكش جاي باش تستعرض حاجه، انت جاي تستنى في feedback. ال feedback bien sûr نجم يكون positif، راهو برشا مرات ينجم يكون positif، اما يعني وين شنو ننزلوا، شنو نصلحوا، شنو نقدوا، شنو، فهمت؟ وقلتها الجمعة هذه زاده، انا في خضم l'approche نتاعي اللي كما قلت انا ما عنديش علم معناها كتب ولا حاجة نعدي فيهم ولا ستانيسلافسكي ولا، mais نعمل في حاجة اللي هي j'essaie que ça soit sincère و authentique، اللي انا نحب اللي نجم نعمله مع روحي نعمله مع الجماعه، يعني شغل الروح للروح كما يقولوا. طيارة. فهمت؟ بالحق يعني كي نجي نعطي remarque نقول خاطر peut-être انا ما نعملهاش هكا كان جيت انا باش نمثل هذه كيفاش، اما نوريهاش راهو jamais de la vie، معناها لازم هما يخرجوها. يخرجوها من عند. صحيح. نمشيو للتصويره الثانية. ترى مانيش باش نقول حتى شيء، juste نشوفوها. ظهر لي فهمت، ظهر لي فهمت، انا فهمت حبس. OK، حبس راهو مش معناه حبس بالحق. حبس يكون حبس واحد محبوس في روحه في مثلا. نتعداو للتصويره الثالثه. الله، هبط الالهام. اي حلو برشا، abstrait. هذه donc الحبس. الحبس، الخبيله اللي في المخ. خبيله، خماضه معناها، فهمت؟ هو اللي العباد مش تجي تتفرج فيه المسرحيه، نقول لك شنو هي هذا. الاسم تاع المسرحيه؟ ساحة الحكم بالعربي، Pas perdu بالفرنسي. رزينه هكا تحسها. عليه؟ مش رزينه في ال هي، اما الحقيقة نجم انا نعبر على اللي ريتو. الرزن في بلاصتو وفما حاجات اخرين، فماش كان الرزن. انا نقصد برزينه justement، نقصد طيبه، فيها beaucoup de messages فيها، فهمت كيف؟ فيها beaucoup de messages. يعني كيما العبد ال posé شوية هكا، فهمت؟ تحسها انسان posé. انا نعطيهم راهو personnalité مسرحيات، تحسها posé هكا، وكي تقعد تنجم تحكي معاها في مواضيع نتاع عميقه. deep. deep، وفي نفس الوقت نجم تضحك. فيها حاجات يضحكوا الحقيقه، انا يضحكوني en tout cas. انا essayé de travailler فسخهم هذوما زوز، نحاول نلقى لك حاجة ثالثه. ماني انا كاري قلت لك ما تفسخش، باش كي كان نصوروهم يقعدوا souvenir. ما فاتك شيء. ما فاتك شيء. هكا هذيك، هات عليك اللوحه، تحب تخلي لوحة عندها message؟ هات اللوحه. ما هو الثالثه، مش قلت لي؟ اه الثالثه. الحصان. هيا ركز. الحصان، الحصان، الحصان. لا، مش الحصان جمله، هذاك قبيلة حبيت نوريك انا juste كيفاش نصور حيوان. ما عنده حتى دخل. ما عنده حتى دخل بالمسرحيه. عندي. تعبتك apparemment. لا، عندي من الفازة هذيا. مش انت عندك. آه. انا عندي، انا نقز ياسر في الافكار. يمكن. تابع confirmé l'hyperactivité، اما نمشيو نعملوا diagnostic عند psy خير. ظهر لي فما des séances de groupe يعملوهم، ما نتصورش حاجة تنجح، مش حاجة تنجح ولا موجودة les concepts يعملوا les couples، واللي نعرفهم عملوا كلهم des thérapies de couple، راهم فشلوا ياسر، زادت العلاقه. Impossible. وعليه يتغشوا عليه les psys. شفت قداش واحد يولي يرد باله في كل حاجة يقولها، c'est incroyable. انت توا كيفاش؟ انت رديت بالك برشا ولا؟ توا على حسيت روحي رديت بالي، ما قلتهم quand même، معني قلتهم زدت غطست فيهم، فهمت؟ الحمد لله رديت بالك معناها. ليه ما رديت، معناها فقعت الدمالة، مش طفيت الضوء، عملت هكا، يعني جبت زوز ثلاثة مواضيع الكلهم كلي normalement نرد بالي فيهم وقلتهم، اما ميسالش، c'est j'assume، j'assume. ميسالش. حاجة اخرى. الثالثة. كيفاش نجم نعمل هكا وهذايا؟ هذايا طلوع ولا هبوط شمس؟ غرب. غرب، غروب معناها. غروب. انا ما جاوبتنيش normal، باش تكتب فيها؟ حبيت نكون deep. حلو بالله. هذيا الاولى، هذيا للتاريخ، هذا اول concept نتاع اللوحه. شنو نسميوه ال concept هذا باش يقعد هكا في التركينه بودكاست؟ Ça dépend شو السؤال اللي باش تسالو. هو ديما related بالعمل الاخراني نتاع l'invité. معناها توا انت المسرحية هذيا. اي، هذه هكا تنجم تسميها حاجة بتاع عبر ولا عبر عن نفسك. عبر. ولا صف كيما صف ما شاهدت ما. باهي عبر، باهي عبر. هكا باش نكتبها لكم، سيبوا لي اللوحة برك. سيبوا لي اللوحه. عبر. عبر، nice، حلو. عبرت. ميرسي. عايشك. عايشك، باهي. شيرك. ميرسي. بعد عبر نمشيو احلم، concept هذا احلم. شو انا باش نسالك سؤال وانت حاول حاول احلم، حاول معناها اسرح معاه السؤال، قل لي معناها شنو ال résultat نتاعو. باهي، كان ما جيتش عرفت المسرح معناها خفت، تخافش، respiration. صحيح. كان جيت ما عرفتش المسرح في حياتك، شنو كنت تكون؟ والا كيما فازت نتاع البودكاست، شنو كانت تكون هالة عياد؟ بالصوت هذا. بالصوت هذا. والله كنت نجم. بالحق، sérieusement. Sérieusement، bon، بالعقل معناها باش نقول لك enseignante، خاطر هذيك خدمتي الاخرى، parce que انا عندي خدمة اخرى، اما en tout cas كنت باش نكون حزينة شوي. معناها عندك فكرة على l'émotion، مش على الخدمة شنو ولا OK. Prof. Forcément. ال prof وال تحب نقلبوا جمله، نحيو توا انا شكون ونتخيلوا انا شنو معناها؟ اي، انا حبيت نمشيو في حاجة اخرى. OK، donc خليني نستلقي هكا شوية ونحلم كما قلت انت. تصور روحي كنت نجم نكون نخدم في، باهي استنى، بربي سامحني، شنو نتمنى كنت نكون كان فماش مسرح ولا كان جيت réaliste؟ انت توا هيل، ما نبدلنيش، معناها ما خديتش personnage، انت هيل. اي، ما خاطرك تقول لي احلم، معناها احلم بحاجة اخرى ولا كيفاش تفلسفتي. نعرف. بالكشي مالا. خاطر جيت شو نقول لك، مثلا نخدم في بنك وكل، sauf que انا ما نحبهاش الخدمه. ما تحبهاش، donc حاجة تتشبه لك اكثر peut-être. تحب حاجة تشبه لي. كان ما جيتش، نعاود السؤال، كان ما جيتش اكتشفت ولا تعرفت على المسرح في حياتك. اي فهمتك، اما توا مثلا باش نعطيك خاطر deux options، خاطر تقول لي انت مثلا كان ما جيتش OK تعمل في المسرح، اما حاجة اخرى مثلا اللي انت تحلم بها. شو نقول لك، pilote de ligne طلعت. هذا السؤال الثاني، شنو هما طموحاتك المهبوله؟ ليه مش مهبوله ياسر، مع خاطر انا مثلا كي خديت الباك حبيت نعمل زوز حاجات. حبيت soit خاطر ملي انا صغيرة زيد نحب نطلع pilote، نسوق طيارات. ما عندكش الخوف من قبل؟ لا، توا bien sûr، اما مقتنعة راهو معناها carrément، والعائلة الكل تعرف، شنو وقتها جيت période تغرمت زيد بمجلة والكل، donc c'était pas juste كل حاجة هكا. بعد ما نجمتش على خاطر وقتها ما فماش une école privée، تمشي تقرا يا اما بالفلوس في امريكا، وبعد صارت فاست 11 سبتمبر وحسيدو، bref معناها خو ما نجمتش، ولا تتعدى بال militaire، sachant que مش sûr. تنجح parmi les premiers وياخذوك في ال poste هذاك. C'était trop peu واحد. كهو ما هذيك كانت حلمتي. Donc خديت الباك، حبيت نعمل يا pilotage يا سينما. Donc هذوما زوز اللي قلت لك كنت تقول لي باش تحلم. اما نتصور روحي كنت نجم نكون زاده نخدم في بنك، شهريتي باهيه، نخلص بالقدا، نحوس، نسافر. Voilà، هو الفلوس حاجه معناها outil باش تعمل بيه حاجات انت تحب عليهم، كيما تحب تسافر ولا معناها حسب اما نتصور روحي كان جيت حياتي entre guillemets classique، معناها ما فيهاش المسرح، راني justement هكاكا، معني خدمه في ال privé نتصور. ما نتصورش روحي في l'étatique، في ال privé. وحزينه تخليوها ولا نحيوها؟ اي شويه، شوية. خاطر مستحيل مستحيل، خاطر فما حاجه من قبل، لان المسرح ما اكتشفتوش من بعد. اكتشفتوش وين اكتشفته هو، معناها دخلت له وانا كبيره، اما حاجه في داخلي مليانه صغيره. معناها راني قعدت avec une frustration تاع نحب حاجه وما عملتهاش. خاطر انا فما حاجه قلتها، حكيتها قبل، انا كل période de révision قبل في ال fac نبدا نبكي ونمخط، مانيش نفدلك، راهو دموع يعني هابطه مش واحد. كيفاش انا نقرا في ال gestion ومانيش قاعده نقرا في السينما، وهذا مش متاعي وانا ما نحبوش، وكيفاش وقديشني تعيسه وقديشني حزينه وحزينه حزينه. وما هربتش، ما كملت للاخر. ماني بنيه عاقله متربيه ونسمع كلام امي وبابا بالحق والله. ما ندمتش ولا ندمت؟ نجري برشا على رضاية الوالدين. ندمت ولا ايه؟ Pas trop. لا. معناها finalement pas trop. ساعات نندم، ساعات نندم كي نتفرج، زاده باش نكون حاجه اول مره نقولها، ساعات كي نتفرج في des personnages يعجبوني اعمارهم صغير، نقول انا peut-être معناها فما tranche d'âge من فاتتني، ما نجمش نمثلها، فهمت الفازه؟ Donc هذيك هي وقتاش نندم اللي انا ما بديتش صغيره. من بعد الحاجه اللي ما تخلينيش نندم اللي انا نقول peut-être بديت صغيره وما عملت شيء، معناها زايد، كل شيء بالكتبه. انا من ياسر كل شيء بالكتبه وكل شيء في وقته. Exactement. Plus انت الجماعه، ال clique نتاعكم عاونتوا بعضكم، le fait اللي لقيتوا، نحكي على جماعه التياترو، نحكي على عبد الحميد بوشناق، فاطمه صفر معاكم وقتها ولا ياسمين ديماسي؟ بعدنا ياسمين. عزيز جبالي. فما انا وعزيز وياسمين وعبد الحميد، احنا الاربعه الشله، بدينا نقعدوا مع بعضنا ونحكيو على دشره ونحكيو على كل شيء. مهمه ياسر المجموعه. لما اللمه، اي ما كنت نجم نبدا في ثنيه اخرى زايده. ما هي c'est vrai que كيما تحكي انت، بدايتي كانت من غادي. احنا تقابلنا قبل دشره وقبل كل شيء في التياترو. تقابلت انا عبد الحميد الساعه، خدمنا في نفس المسرحيه اللي اسمها كياس. قبل بونبون؟ قبل قبل. قبل بونبون. قبل قبل برشا. Donc انا وعبد الحميد قابلنا مع مخرج فرنساوي في التياترو يخدم في مسرحيه اسمها كياس، on était partenaires، نمثلوا مع بعضنا. Donc le courant تعدى ياسر، نحكي لك en tant que partenaire de jeu، يعني انا عبد الحميد، خاطر مش ديما راه فما écoute انت، وهذه حاجه ما تعرفش تفسرها، راه فما des partenaires عندك معاهم écoute على الاخر، نجموا تكونوا صحاب في الدنيا ولا لا راه، والعكس بالعكس. معناها sur scène ما تقصوش على بعضكم. Sur scène نحسوا ببعضنا برشا. هي l'écoute en général نخدموا عليها في المسرح، يعني تخدم في المسرح. فما عباد فما alchimie en fait، فهمت؟ معناها alchimie كيما في الدنيا en fait، mais مش معناها نتاع الدنيا هي بيدها على المسرح. يعني فما ناس نجم تكون ما بيناتك انت وياهم alchimie sur scène، وانت في الدنيا ممكن صحاب انت وياهم ولا العكس، فهمت؟ وعبد الحميد كيفاه؟ على الاخر، معناها بالحق c'était un partenaire ياسر محلاه. Donc ولينا صحاب. بعد هما بداو يخدموا في الخلوه مع معز القديري في التياترو قبل ما معز يولي عنده l'espace. Donc في التياترو خلوه اثنين عيط لهم هما، ياسمين، عيط لي ياسمين وعزيز وعبد الحميد، انا لا، انا لا، dans le sens ونخدم في حاجه اخرى ومانيش فرد cercle كيما نقول. معناها ياسمين بعدنا خاطر هي دخلت بشويه مش برشا، عزيز alors là مازال première année نتاعو وقتها يظهر لي فازا هكا. Donc عيطت لهم، وانا نهار كلمني قال لي يجيني en urgence، حاجتي باش نعوض، جبت شكون ومانيش باش نكمل معاه، حاجتي باش نعوض. مشيت له. Donc دخلنا، d'ailleurs pour l'anecdote، puisque انا خادمه قبل الجماعه شويه. عزيز قال لي نسمع فيهم يقولوا هي العياد، يا ملا جو، هي العياد جايه، هي شكون؟ قلت لهم هذه شو رديتوا هي محسوب شو كل حاجه الكبيره، محسوب خاطر هو صغير وقتها، صغير مازال كي بدا في التياترو، حتى في العمر صغير برشا علينا فعليا عزيز. Donc voilà، donc c'est comme ça que ça a commencé. وبدات donc شيخنا برشا في الخلوه، خدمنا برشا مع بعضنا، coulisses عملنا برشا جو. ال coulisses نتاع المسرحيه يمكن يضحك اكثر من المسرحيه، خاطر يضحك برشا و critique برشا وقتها. Donc من بعد كاو كي انطلقت الحكايه، فهمت؟ Donc من بعد الجماعه الاخرين اولاد التياترو جاو من بعد، معناها ما مش. احنا بدينا، كنقول بدينا معناها بدينا dans le sens où في دشره، هذيك هي البداية اللي يعرفونا فيها العباد. قبلها شو اسمها هيك تعديت في نسمة. اه، هذوكم. هذوكم. هذوكم magnifiques راهو، خاطر très peu de moyens، يعني les moyens يضحكوا برشا. راهو عبد الحميد وصل لي يشد الكاميرا ويمثل راهو الزوز فرد وقت، معناها ويعمل لي في المكياج اللي انا نتاع الحديد في وجهي، معناها بالحق. Des souvenirs محلاهم، حاجات كيما هكا. تحس كل époque عندها المجموعة نتاعها، ديما لازم فما المجموعه، قليل وين وحدك. لا، ما تنجمش وحدك. تشوف روحك تنجم تعمل حاجة وحدك في ال théâtre، genre تخرج monodrame ولا one woman show ولا؟ اي. نجم؟ اي نجم. Challenge. اي، هو راهو كان programmé عنده 3 ولا 4 سنين، sauf que الظروف خلتني مازلت ما je sais pas، mais اما ما نعرفش، معناها ماهوش le fait d'être seule، نجم، اما ما نعرفش كان نحب ياسر، فهمت؟ خاطر ماهيش من الحاجة اللي نحب l'échange sur scène، نحب معايا شكون. Donc نجم نكون انا نحكي في حكاية ما معايا ممثلين اخرين، نحكي في حكايه، مش معناها نخرف راهو. Mais تو pour le moment هي موجوده، راه projet موجود، اما يلزمني يكون le sujet، خاطر انا كان عندي sujet ومازال il est encore d'actualité، اللي هو bon يحكي عن c'est principalement معناها يحكي على ال post-partum، على ال dépression post-partum، على حاجات هكا معناها. هو ال baby blues هذاك هو، هذاك هو، OK. مازال ال projet حسيل، mais je ne sais pas، je ne sais pas. ظهرلي نهارين هذوما هكا بديت عندي une envie تتحرك شوية نتاع يا اخي انا عندي espace، شبيني ما نبداش نبرف على حاجة وحدي. بديت هكا تبربش فيا شوية معناها، فهمت الفكره؟ ان شاء الله، خاطر انا ديما les décisions الكبار في حياتي يبداو بتبربيشه كما قلت لك قبيله، معناها نتاع نتحط في situation تبربشني فكره، نقول اي نعملها، فهمت؟ ان شاء الله. ان شاء الله. والله ما نعرفش عليه نشوفك في حاجة حتى وحدك معناها. اي، ما لازم حاجة تملى بالنسبة لي انا، معناها تملى تملى تملى، vraiment تملى، معناها visuellement تملى. مانيش من النوع اللي نجم نطلع نقعد نحكي كهو، مش معناها خايبين راهم يحكيو، pas du tout معناها، فهمت؟ بالعكس، يعني فما ممثلين ينجموا يعبيو ال scène بالقدا ويقعدوا. معناها انا نتصور روحي كي باش نطلع يلزمني vraiment معايا scénographie، نحب ال scénographie، نحب ال scène معبيه. اي sûrement، نهار اللي باش تعمل حاجة باش تعملها بالقدا. اي ان شاء الله، هي voilà معناها. ان شاء الله. ما نحبش تحس moment انت تتفرج في ممثلة كهو. L'imagination معناها. معناها المتفرج ما نحبوش يحس اللي هو يتفرج في ممثل كهو sur scène، c'est trop peu شويه. هو وقتاش لازم يحس هذيك؟ كي يبدا الممثل يحكي له في حكايه. انا ما نحبش نحكي حكايه. انت ما تحبش؟ انا ما نحبش نحكي حكايه، نحب نمثل. OK، donc déjà انت بينك وبين روحك الفكره، ال concept نتاع ممثل وحده sur scène كاللي هكا وهكا. الروحي، اي الحقيقة كنت راني قلت لك معناها كي حبيت نعملها c'était pas شو ها باش نعاود نبلورها الفكره، يعني ال motivation مش اني نكون وحدي sur scène قد ما انه عندي موضوع باش نحكي فيه، نحب نحكي فيه، فهمت؟ يعني الدخلة منين يعني؟ فهمت. الدخلة انه عندي sujet نحب نحكي فيه، ينجم يكون وحدي، اما مش انا نحب نطلع ونلوج على sujet، فهمت الفرق؟ فهمت الفرق، فهمت الفرق. يعني انا كامراة فما حاجة قلقتني برشا، حبيت نخرج نحكي عليها في المسرح، فهمت؟ برشا حاجات هو مقلقيني، حبيت نخرج نحكي عليهم في المسرح. هذيك منين جات فكرة اني انا نطلع نعمل مسرحية وحدي، فهمت؟ OK. اما مش انا l'objectif نتاعي كيما نقولوا كوشيت هذه وهذه وهذه وتوا باش نطلع، non non، c'est pas مش هكاك. لا جمله، لا جملة جمله. OK. اما معناها تقول لي tu peux assumer ساعة واش وحدك، نقول لك oui، اللي مستانس بالمسرح راهو ينجم، خاطر عندنا مسرحيات راهو ما هبطناش منهم من scène جملة معناها، فهمت؟ وبالعكس معناها كان ما نجمش c'est que انا مانيش ممثلة مسرحية في المستوى، خاطر الممثل المسرحي physique وجيش ونفس وكل شيء، معناها برشا physique. يعني كان انا باش نبيل c'est que ضيعت روحي، ضيعت le côté ممثلة مسرحيه. حلو والله، اختصت والله اختصت انا نسمع فيك. فما نصيحة تمنيت تسمعها وانت adolescente؟ لا اسئلة والله العظيم، الوليد هذا. الوليد ما تحشمنيش بالله، الولد هذا ما تحشمنيش. والله. Peut-être مش نصيحة قد ما هو encadrement، فرص، فهمت، par rapport à l'artistique en tout cas، ce qui est sûr، des occasions معناها de pratiquer. تحس انه في l'adolescence بتاعي فما énergie ضاعت هكاكا، معناها كنت نجم نعمل برشا حاجات. معناها peut-être نصيحة dans le sens où برا اعمل لك الحاجة ولا هاي البقعة الفلانية تنجم تعمل فيها الحاجة ولا، فهمت، ça me manque indépendamment de الظهور، خاطر قبيلة حكينا على البدايات، معناها كيفاش هذايا plutôt نتاع pratiquer وكهو، pratiquer الحاجة هذيك، فهمت. Pratique ومش théorique، معناها pratique اكثر من معناها ندخل له ال domaine وكهو، ندخل معناها نعمل حاجة كما قلت انت، مسرح حتى في ال lycée حتى، mais ندخل لل monde هذاك، معناها ندخل ال monde هذاك بتخمامه، بحلينه للمخ، خاطر يحل المخ برشا راهو المسرح، والوقت يخليك تخمم autrement، تغزر autrement، tu es plus dans l'acceptation، تقبل الاخر، تقبل شنو. Donc هذاك ça me manque، malgré اللي انا نشبه profil ي بالحياة العادية اللي عندي وقتها، العادية معناها je veux dire تاع اقرا، روح، هذا شنو et cetera، mais عندي بديت نكون في مواقف وفي حاجات، اما ناقصني l'encadrement هذاك، ناقصيني les repères، معناها ناقصيني les références، ناقصيني برشا حاجات، فهمت، نحس وقت ضاع هذاك، oui. ان شاء الله يطلع ماهوش ضاع توا، معناها حاليا خرجت به بحاجه. يمكن. هذا par rapport للماضي، par rapport لتوا، فما une recommandation، حاجة تنصحنا باش عجبتك انت، سمعتها، تفرجت فيها، غزرت لها هكا في تونس، فما؟ حاجة تمشيو تعملوها معناها ولا؟ Recommandation، soit كتاب، soit فيلم، soit مسلسل، soit série، soit هكاك. موزيكا، soit اي اللي تحب recommandation. والله هي فماش une recommandation. انا فما نصيحة نعطيها للجماعة اللي يجوا l'espace، اللي هو c'est de consommer، مش بالمعنى الخايب نتاع ال consommation bien sûr، نحكي على ال consommation. Consommer يا جماعه، يا شباب. مشيت في الغلط ياسر، pas du tout، pas du tout. Consommer فن، خاطر كلمة consommation مربوطة بحاجات، يعني بحاجات superficielles. Commercial، commercial. Donc mais انا مع ال consommation تاع الفن. معناها وقت البارح بركة نحكي انا وواحدة تقرا معانا معناها في l'espace، قالت لي مشيت تفرجت في درا شنو وفرحانه هكا كل. قلت لها، قالت لي ما عجبتنيش. قلت لها كل شيء لازمك تتفرج فيه، اللي يعجبك واللي ما يعجبكش، ولازمك تقول علاش ما عجبتنيش ولا علاش عجبتني. كيما تروح بحاجة عجبتك ومن بعد ما عادش تعجبك، انها تصير ياسر هذه. حتى انا. مش normal، معناها هذاك ال première، عندك ال première impression وبعد تطيب الحكايه، والعكس راهو زاده، ساعات ما تعجبكش وتقعد تقول هي ما هما عملوا هكا وهكا، donc الاكثرية تعجبني من الاول ومن بعد نهارين تبدا تنقص شويه، مش الكل، كعبات ضربات. والله حتى ساعات ما تعجبنيش وروح هكا اللي je relativise شويه، معناها نقول فما حاجات باهين وكل. Donc consommer فن الكل بانواعه، فرجه مهمة ياسر في المسرح، لازم تتفرج في كل شيء، ويلزم ما تتكبرش على الحاجه. وعلى المسرح معناها نقولها للجماعة، لا شيء يعلو على المسرح بالحق، معناها خاطر فما برشا ناس اللي تقول تحس روحك اي c'est bon، انا توا عملت شويه، يلزمني توا ومن بعد، ولا لا، لا شيء بالحق يعلو ولا يفوتوا. معناها حتى كتاب عامل 20 سنه راهو يرجعك لوين يلزمك تكون. ل les bases. انت تقصد معناها مش هاني عملت مسرحية هاي توا نمشي نعمل فيلم، هاني عملت فيلم هاي توا نمشي نعمل. المسرح على اساس هو étape، معناها فهمت، لا ماهوش étape. لا ماهوش étape. OK، واضح. بس. Bon، en tout cas محليك. عايشك. وان شاء الله نطلعوا اعطينا un plus للعباد اللي يتفرجوا فينا. انا je pense، خاطر انا صار لي un plus dans le sens وحكيت في حكايات ما حكيتهمش قبل. نعرفش، نخلي لك، تحب تقول حاجه، كلمة الختام؟ ربي كثر منكم الناس، والله العظيم محلاكم هكا كلكم، والله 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 c'est sincère، تظهر نتاع امراة كبيرة هكا، اما بالحق ربي كثر منكم الناس. نرجع ونقول هي كلمة consommer على الاخر من نمن اللي dans la situation dans laquelle on est، والوضع اللي فيه البلاد اللي هو صعيب جدا جدا جدا، ومش لازم نطرحوا مواضيع اخرى، مش هذه، par contre مانيش نوحل فيها. Donc dans cette situation اللي هي au moins فما espoir في حاجات كيما هكا، مانيش نفدلك، راهو بالحق وين ما نمشي نعمل نلقى des jeunes اللي يعملوا في حاجة و quand même ماني قاعدين ويحاربوا في تونس ويعملوا في فن جملة جمله، جملة واحده. Donc نقول. يظهر لي فما امل، يظهر لي باش تمنع الامور بالحق، ونقول au moins خلي واحد يحوس فك ال cercle هذاك، خاطر انا توا actuellement واحدة من الناس كان ما عنديش l'espace راني دبرمت، راني l'espace il me protège من برشا معلومات تنجم تدخلني في حيط. هو انت حكيت على تونس، على كيفاش معناها ما لازمكش تستنى، لازمك تعمل، tu entreprends وكل. هي هذيك، احنا في تونس لازمنا نتصرفوا ديما. وساعات tu entreprends باقي تاكل كف، معناها ما يسالش تكبش اما راك انت بكري، خليني نكمل بها هذه. مالا قلت حاجة مهمة ياسر en fait، كيما لمتكم انتوما هكا، معناها تبدا وحدك ما تنجمهاش وتنجم تدبرم وتنجم تغلبك وتنجم تصعب عليك، mais il faut s'entourer. لازمك تلقى الشله، ال cercle اللي كل واحد بال contribution الصغيرة نتاعو تنجموا تعملوا حاجة مع بعضكم، وقتها ما تقلقوش، و surtout تنجموا تخلطوا تعملوا حاجه. يعني ماهيش باش تجيك وزارة تقول لك هيجا بربي، هيجا براس امك، خذ اعمل فلوس، برا اعملها. Par contre ensemble راهو كل savoir، معناها le fait de mettre les savoirs نتاعكم الكل و les savoir-faire نتاعكم الكل، راهو بالحق تخلط على الاخر. Et ça c'est un message اللي نقولوا ل les jeunes الكل. طيارة. نجموا، وهانا نشوفوا برشا عباد قاعدة تعرف برشا حاجات، برشا حاجات. كلامك محلاه على الاخر. هذاك هو معناها التركينه وكون هكا لحمه، عرفت كيف؟ هنا من بعضنا هنا نجربوا. هذه كانت الحلقة الاولانية للتاريخ، خاطرها الاولى. تبعوا التركينه، تبعوا كون، وحطونا في les commentaires رايكم، يهمنا على الاخر. Merci, merci هاله. عايشك. ميرسي اللي تبعتونا، وان شاء الله في الحلقة الجايه.